فوالا دونك كيف قلت لكم هنايا في هاد البلاصه ديال اوتر سا ديبون ديال لا سوم ديال الفيغمون بونكير اللي غتبقى توصلكم شاك موا. فوالا دونك سوا 700 على حساب لو مونطون اللي عندكم في لاتيستاسيون دو بلوكاج هو اللي ديرو هنايا. اونتر بارونتيز الا بغيتو ديرو ليكيفالون ديالو اون اورو. فوالا دونك هادشي اللي كاين. انا قلت لكم من الاحسن تعمروا لو فورمولير ديالكم حتى توجدوا كاع لي زانفورماسيون. دابا الناس اللي كيعمروا في هاد الوقيته هادي ما عندهمش لونسومبل دي زانفورماسيون، ماشي مشكل تقدروا تعمروا، مي ما غاديش تعمروا لونسومبل، يعني تقدروا ديروا غير بحال هكا دي زانفورماسيون غير فاكولتاتيف، مي ابخي تقدروا ترجعوا دون نامبورط كيل مومون تبدلوهم، ما تخافوش زعما راه ماشي الا درتوهم صافي سي بون ما يمكنش تبدلو ولا سي بون وما ما حدكم ما فاليديتيوش ممكن تبدلو. وانا غنوريكم الفاليداسيون كيفاش كدار باش نفهموا الناس، حيت كيقول لك كيفاش نفاليدي كيفاش نفاليدي. غنفهمكم شنو هي لا فاليداسيون كيفاش كدار باش الا درتو هاد الفاليداسيون سي بون ما يبقاش عندكم الحق تفاليديو الدوسي ديالكم، زعما تشونجيوه، غير خصكم عاوتاني ديروا ان اوتر كونط ولا خصكم تدخلوا الكونط ديالكم وديروا سيبريمي وتعاودوا من الاول. المهم دونك كيف ما هادي سي لا ديرنيير ايتاب. ابخي الا ملي كتعمروها كديروا سويفون. دونك فوالا فاش كديروا سويفون كتوصلوا ليطاب ديال ريكابيتولاتيف. دونك هنا كيكون ان ريكابيتولاتيف ديال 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 لا دوموند ديالكم. هنا كيكونوا لي زيتاب واش فاليدي، الا ما كانتش فاليدي كتكون هاد البلاصه اون روج. دابا حيت حنا دوزنا كلشي دونك كلشي فاليدي فاليدي فاليدي. وفين ما تبغيو تبدلوا شي حاجه كتكليكيو على هادي، كتكليكيو على هاد القلم هذا كتمشي ديريكتومون لهاد ليطاب وكتبدلو. الوغ هنا هاد ليطاب اللي مهم فيها كامل هو هذا، هو هذا هاد اف ار ا وهاد الارقام اللي تابعينو. هذا باش كتاخدو الغونديفو ديالكم في التي ال اس كونتاكت. هذا هو اللي عليه كلشي، هذا ما خصكم تعطيوه لشي واحد، خصكم تخبيوه ومهم بزاف. ملي كتمشيو للتي ال اس كونتاكت ليطاب سويفونت اللي مورا هاد ليطاب هادي هي انكم كتمشيو للتي ال اس كونتاكت وكتشدو ان رونديفو، يعني كتكريو ان ايميل وكتعمروا ان فورمولير. وفي هذاك لو فورمولير كتلقاو واحد ليطاب ولا واحد لاكاز كيطلبوا لكم فيها لو نيميرو ديال فرونس فيزا. سي سا هو هاد اف ار ا، هو هذا اللي كتدخلوا في ديك لاكاز. ان شاء الله منين غادي ندير لكم فيديو على التي ال اس كونتاكت غادي نوريكم لاكاز ديال هاد لو نيميرو هذا ولا هاد ليدونتيفيون هذا فين كيدخل. دونك هذا مهم. فوالا دونك ابري علاش كنقول لكم ما تفاليديوش الدوسي ديالكم ولا هاد الفورمولير ما خصوش يتفاليدا. شنو كنعني بها؟ كنعني بها انه ما خصكمش تكليكيو على جو ديكلار و بورسويفر. هذه هي الفاليداسيون اللي كنعني بها. علاش؟ حيت اون فوا كدير جو ديكلار كو توت لي زانفورماسيون فورني سون كوريكت اي كومبليت وكدير بورسويفر، ابخي كيقول لك واش فوزيت سور وكتقول ليه اوكي وكدوز لا دوزيام فاز ديال جوستيفيكاتيف و رونديفو. سي بون مهزك الماء. معنى انه الا بغيتي الا مثلا طرا لك ان بروبليم وبغيتي تبدل اون انفورماسيون في الفورمولير دو دوموند دو فيزا خصك تعاود ترجع مع الاول، خصك تكري عاوتاني ان نوفيل ادريس ميل وفهمتي تعاودوا من الاول، يعني من الاول لا فيديو تبداو ازيرو بحال اول مره غديروا لو كونت. وعلاش نتوما علاش غتحمقوا راسكم بهذا الشيء كامل؟ هنا منين غتوصلوا هاد ليطاب هادي ما غديروش جو ديكلار. معناه منين غتعمروا ليطاب 5 ديال فو كونتاكت وغديروا ابخي سويفون وغطلع لكم لاباج ديال ريكابيتولاتيف كاسكو فو زالي فيغ. غتشدوا يعني بون الا كنتو باغي تشد موراها كتشدوا الرونديفو فيزا. دونك شنو غديروا؟ غتشدوا هاد الاف ار ا غديروا ليه كوبي. وشنو غديروا من بعد؟ ما غتقيسوا حتى شي حاجه، ما ديروا لا جو ديكلار لا بورسويفر. بون جوست بور لانفورماسيون هنا اجوتي اون دوموند الا كان غيمشي معاكم شي واحد اخر. هنا غالبا كيديروها لي فيزا توريست. اجوتي اون دوموند مثلا كيكونوا ان كونجوان، فهمتي يعني راجل غادي مع مراتو اون فامي، فهمتي الراجل ومرتو كيديروا يعني مثلا الراجل كيعمر لا دوموند ديالو ابخي لا كونجوان ديالو كتبغي تمشي معاه كيدير اجوتي اون دوموند. يعني هي ما كاينلاش انها تفتح ان اوتر كونط ودير ان اوتر، فهمتي يعني يكتفي جوست انه كيدير اجوتي اون دوموند
وكيدخل لي زانفورماسيون ديال الزوجه ديالو ولا ديال المراه ديالو ولا شنو كتجيه بنته، ولا مثلا شي واحد بغى يمشي مع بنته ولا نامبورط كوا. جي نامبورط كوا. كيدير اجوتي اون دوموند وكيزيد كيزيد لي زانفورماسيون ديالها، وكيطلعوا لتحت هنايا في هاد البلاصه هادي لتحت. كيوليو جوج، كيوليو هنا السم ديالو والفورميلير الثاني هنايا لتحت. بويسك دابا كاينين غير نتوما بوحدكم، يعني كدير ما كتعمروش اجوتي ان دوموند هادي. كيديروها بزاف لي فيزا توريست ديال لي كونجوان، يعني الناس اللي مزوجين كيبغي يمشي هو ومراتو، دونك كيديروا هاد اجوتي ان دوموند. فوالا سيتي جوست بور لانفورماسيون. ابري كيف قلت لكم، ملي ديروا ايتاب 5 وفو كونتاكت وديروا سويفون وطلع لكم لاباج ديال ريكابيتولاتيف، شنو غديروا؟ غادي تشدوا هاد اف ار ا، غديروا ليه كوبيي، وغادي تمشيو يعني لا بروشين ايتاب فا اتر لو سيت ديال تي ال اس كونتاكت. يعني ان شاء الله فاش غندير لكم فيديو على تي ال اس كونتاكت غادي نعاود نفكر بهاد ليطاب هادي اللي هي مهمه، دونك ما تخافوش. مي بور لانستون شنو غديروا؟ يعني نفترضوا انكم عمرتوا هادشي وساليتو، خرجت لكم لاباج ديال ريكابيتولاتيف. كاسكو فوزالي فيغ كاسكو فوزالي فيغ باش يبقى عندكم الحق انكم تكونيكطاو في اي وقيته وتبدلوا لي زانفورماسيون ديالكم في هاد لي زيتاب كيما بغيتو، حيت نتوما غتكونوا باقي ما كملتوش، يعني باقي اون كور de rassemblement du dossier, donc plusieurs changements vont être opérés. Donc غالبا vous serez amené à réaliser plusieurs changements في le formulaire ديالكم. شنو كديروا؟ كتجيو كديروا كوبيي، وابخي كتكليكيو على السميه ديالكم وكديروا فيرمي لا سيسيون صافي، وكتخرجوا فحالكم. هاد ليطاب هادي ملي كديروها ما كتفاليديوش الدوسي ديالكم، كيبقى هكاك. معناه وقت ما بغيتي ترجع تموديفيه غتجي غتكونيكتا في لو كونت ديال فرونس فيزا، وغادي دير مون كونت نورمال. غتجي غتدخل لي زانفورماسيون ديالك بحال هكا، سو كونيكتي، و فوالا وغادي يخرج لك الدوسي ديالك بحال هكا. جروب نيميرو فرونس متروبوليتان، كتكريكي على هاد القلم هذا وكيطلع لك الريكابيتولاتيف. وديما كيبقى عندك الحق انك تموديفي الدوسي ديالك طونك باقي ما وركتيش على جو ديكلار و بورسويفر. تقدر تبدلو حتى لاخر لحظه، يعني حتى الليله ديال الغونديفو بليلتها، وتقدر تجي وتبدل لي زانفورماسيون ديالك هنا كي بغيتي. هذه هي لانفورماسيون اللي كنركز عليها بزاف، الله يخليكم ركزوا ليها بزاف، حيت الناس فاش كيغلطوا كيجي كيعمر هذا الشيء وهو باقي ما عندوش لي زانفورماسيون كاملين، وكيبغي يعرف لي دوني، يعني كيبغي يعرف الاوراق اللي خصو يجمع، وكيجي وكيدير جو ديكلار بورسويفر، وابخي ملي كيجي كيهزو الماء. الا بغيتو تعرفوا لي دوكيمون اللي خصكم تجمعوا ما فيها بس vous allez créer un autre dossier ولا un autre compte يكون فاكولتاتيف، يعني صوبوا ان autre compte، ما ديروش فيه السميه ديالكم الحقيقيه ولي زانفورماسيون ديالكم حقيقيين. صوبوا ان autre compte فاكولتاتيف، ديروا فيه نامبورط كيل نون كيل برينون، المهم ما يكونش الكونت ديالكم اللي هو دافعين به الفيزا. وصوبوا كونت اخر وعمروا لي زانفورماسيون ديالكم بحال راه ديال بصح، وابري ديروا في هذاك الكونت اللي فاكولتاتيف كنهضر، ديروا جو ديكلارو بورسويفر وكملوا، وفي الاخر غيعطيكم لي زانفورماسيون ديالكم، يعني لي دوكيمون ا راسومبلي. مي ديروها من كونت واحد اخر، وخليو الكونت ديالكم هذا اللي دافعين به نتوما ما مقيوسش انتاكت. يعني ملي توصلوا لهاد ليطاب هادي كيف قلت لكم غادي تكوبيو هاد الاف ار ا اللي غتشدو به الفيزا في تي ال اس. ابخي غتجيو لهنا غديروا فيرمي لا سيسيون، ما تقيسوش جو ديكلارو بورسويفر باش يبقى ديما عندكم الحق انكم تموديفيو. فوالا هادي هي لافورماسيون اللي مهمه وبغيت نوصلها ليكم ومهمه بزاف. فوالا.